هدية من قلب أستاذي سعيد الباكستاني إلى الفتاة الهندية المسلمة الباسلة. مسكان ما أبهاك يا مسكان، أنت التي افتخرت بها الشجعان. لو كنت في عهد النبي لأنزلت آي وعنك تكلم القرآن. ففعلت ما عنه الرجال تقاصروا، وفعلت ما لا يفعل السلطان. يا ذات صوت مثل سيف صارم، بك عزت الأقلام والتبيان. هي أمة بالت عليهم ذلة، وتضاحكت من جهلهم أوثان. هيهات قد قصر الزمان لشؤمه، من أن تجود بمثلك الأزمان. فإذا تضعضعت النساء هزيمة، كالمشرفي انسل منك لسان. الله بارك فيك ما لا ينتهي، في قلبك الإيمان والإذعان. ذات الشجاعة ألف ألف تحية، بك عز هند ثم باكستان. ذات الشجاعة ألف ألف تحية، بك عز هند ثم باكستان.